اسمك ممكن تحطه فيا معلش. الو اسمها جت معايا معاك يا فندم. ممكن تحطه فيا عشان تعبان. والله تعبان قوي قوي جسمي مولع. طب ممكن تجيب ماما معاك يا خوال يا ابن المتنكه. انا مين يا فندم اللي بعده؟ انا مين يا استاذ؟ ادي السيسويه. ويقول لك اصل السيسي احنا خايفين منه. واحد بيقول لك ممكن تحطه لي السنه مولع وتعبان بقى. دول منظر ناس تخوف ناس يا جدعان. يا جدعان الله يكرمكم والله العظيم.